هاد اللبان هذا والسواك والزعفران وواحد شوية ديال الكحل باش كانوا كيزينوا العيالات شحال هذه الامازيغيات في الاطلس وفي الريف وفي أيت باعمران وفي سوس والجنوب الشرقي. انتم واخا دازت عليه المدة ولكن كيبقى هذا، كتبقى فيه واحد الصورة اللي هي زوينة، اللهم بارك. شوفوا ضربوا لي على الخدمة، ها هو، وغادي نبقاو ديما محتفظين عليه. غادي نخليو هذا وغادي نجبد لكم واحد l'ensemble ديال الاكسبي، ها هو اللهم بارك. هاد l'ensemble هذا ديال الاكسبي هانتوما اللهم بارك. كاين هاد l'ensemble هذا ديال الاكسبي حاجة مزيانه، هانتوما حاجة مزيانه الاكسبي وال finition والخدمة واللون ديال الذهب و qualité. الثمن ديما كتلقاو في الاخر ديال الفيديو. اللي بغات شي حاجة تصيفط لنا في هذا الواتساب هذا، قناة الواتساب غادي تلقاو في اول تعليق فيها موديلات وبالثمن ديالهم. خليكم مع الفيديو. انتم اللهم بارك. هذا الموديل هذا ديال الاكسبي زوين انيق، انتم les bracelets finition الخدمة متقونه، خاتم طوانك. هذا كيبقى لكم 140 درهم، 140 درهم غادي تاخدي هاد l'ensemble هذا، وحاجه مزيانه ديال الاكسبي. هانتوما اللبان 50 درهم، ومرحبا بكم عندنا. انتم اللهم بارك، ضربوا لي على finition على الخدمة، انيق انيق. هذا دابا كاين اللي كيقول لك لا الفلوس كيبدلوا بنادم، اللي عنده الفلوس كيبان زوين. راه ماشي الفلوس اللي كيبدلوا بنادم، فلوس الواحد تيتهلا في راسو. فاش كتهلا في راسك راه ممكن لك واخا ما يكونش عندك بزاف وغادي تهلا في راسك. بحال هذا دابا مثلا راه كاين الموديل ديالو في الذهب، هذا كاين الموديل ديالو في الذهب. الا بغيت تشريه غادي تشريه بواحد تقريبا واحد دابا في هذا الوقت هذه غادي تشريه بواحد 3 الملايين تقريبا ولا 2 المليون هكا بحال هذا. ولكن الا جيتي عندنا غادي تاخديه بالثمن زوين وغادي تلبسيه بحالك بحال هذيك اللي دايرة الذهب. الواحد غير تهلا في راسو، الواحد غير يمشي للحمام ويلبس مزيان، كلشي كاين الامكانيات دابا الحمد لله. كاين دابا كل حاجة فيها الرخيص والغلا. مثلا انا هذا نشريه ب3 الملايين ديال الذهب ونديرو، كاين اللي غادي تشريه ب150 درهم ولا 140 درهم وغادي تجي تجلس حداك غادي تباني بحالك بحالها بحال هذيك. شكون اللي غادي يفرق لك هذا بين هذا وبين الذهب؟ راه ما تفرقيش. الا حطيناهم بجوج دابا ما تفرقيش بيناتهم. هانتوما كاينين دابا العيالات مثلا كتكون عندها طوانك ديال الذهب كتجلي ليها شي طانكه كتجي تاخذها من عندنا هنايا وكدير هذيك ديال الذهب وهذيك ديال ال plaqué or وكيبانوا بحال بحال. هانتوما اللهم بارك. وهذا كيبقى لكم ب140 درهم، 140 درهم غادي تاخدي هاد l'ensemble هذا ديال الاكسبي، شي حاجة qualité، شي حاجة مزيانه. ولا بغيتي شي حاجة صيفط لنا في هاد الواتساب هذا، وقناة الواتساب غادي تلقاو في اول تعليق فيها موديلات بالثمن ديالهم، ومرحبا بكم عندنا.